السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مستر ياسر، رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون أغرب الألعاب الشيطانية، لا تنصح طفلك أن يلعبها. والألعاب الشيطانية، اللعبة الأولى اللي تكون اللعبة هاي من ال dark web. اللعبة هاي كلش مرعبة، ما انصح طفلك يلعبها، سوف يختفي للأبد. واللعبة الثانية مالت تشارلي، لعبة كلش مرعبة تأدي حياة خطر لطفلك. واللعبة الرابعة لعبة كاندي مان، سوف يظهر ويقتلك. هذا قلتها 5 مرات، الألعاب الشيطانية. واللعبة الشيطانية اللي بعدها مثلا تقدر تلعب لعبة شيطانية تقدر تسويها. وأتمنى يعجبكم المقطع. طبعا هاي بيكتشفوها. يا ربتي. طبعا اجت اختي، يلا هاي مسيتها حلوة تخبر. عموما فهاي الالعاب الشيطانية بتوصلك لأخطر ما تتوقع. الألعاب الشيطانية مثلا، وكل لعبة ثانية تتكلم عن لعبة الشعوذة والسحر، بتوصلكم للعالم الآخر. مثل ما أنصحكم يا أصدقائي أنكم تلعبون هاي اللعبة زي كذا، فأتمنى منكم أنكم تفعلوا زر الإشارات حتى توصلوني لأكثر عدد وصل من 10,000 لايك. مرة أحب أنصحكم. بالختام كان معكم أخوكم مستر ياسر، والسلام.